ازيكم. كتير من محبي الكي بوب بيتابعوا وبيستمتعوا بالفرجة على مسلسلات وافلام كورية. فيلم زي براءة او سونجونج اللي البطل فيه كان عضو في فرقة اكس او دو جيونغ سو، وكمان فيلم دوجاني او الصامت اللي قام ببطولته جونغ يو الممثل الكوري المشهور، واللي كمان عمل بطولة بالشيب إين يانسين كيم جي يونغ أو مولودة 1982. وفي كمان عندنا فيلم دوجون دوجون نينسين أو حياتي مدهشة اللي كان البطل فيه كان دونغ وان وسونغ هيجيو. ناس كتيرة بتعتبر إن الأدب الكوري بعيد جدا عننا، ولكن الأفلام اللي أنا لسه ذاكراها دلوقتي كلها أفلام مأخوذة عن أعمال أدبية لكتاب كوريين. الأدب الكوري ممكن يكون أقرب لينا أكتر من ما احنا متخيلين. النهاردة هعرفكم ببساطة قوي على الأدب الكوري في محطات قصيرة منه. الأدب الكوري بالنسبة للقراء الجدد ممكن يكون فيه غرابة كتيرة قوي بالنسبة لهم، بس الغرابة ديت مش حاجة سيئة خالص، بالعكس دي هي بتنقل القارئ إلى تجربة خيالية مثيرة وممتعة جدا. في حاجة كمان اللي احنا لازم ننبه وننوه عليها، هي ان الادب الكوري مش ينفع ان احنا نحطه مع صفوف الاداب الشرق اسيوية. كل ادب من اداب الدول دي ليه طباعه الخاص. الادب الكوري بينقل نظرة واقعية جدا عن حياة المواطن الكوري وحياة الانسان الكوري على مر التاريخ. تاريخ الادب الكوري بيبتدي مع تاريخ شبه الجزيرة الكورية بمجموعة من الاساطير والخرافات اللي كانت بتنتقل شفهيا، وبعد كده سجلت ووصلت لنا من خلال كتب تاريخية مشهورة جدا زي تذكارات الممالك الثلاث. في الوقت دوت ما كانش فيه بس أساطير وخرافات، بل كان فيه أيضا أشعار غنائية دينية كانت مخصصة للدعاء من أجل الصيد، نجاح الصيد أو نجاح الزراعة والحصاد. من أشهر الأمثلة لهذه الفترة أغنية الصفير الذهبي. المقطوعة الشعرية ديت كتبها ملك يوري، ملك جوريو او ثاني ملوك مملكه جوريو، والاغنيه ديت بتتميز ببساطه الشكل جدا، بالرغم من كده في ان هي فيها قوه تعبير وتوازن شكلي رائع جدا. مراحل تطور الادب الكوري مرتبطه بشكل اساسي بتطور اللغه الكوريه، خاصه لغه الكتاب. فعلى سبيل المثال في عصر مملكه شيلا كان في اشعار الهانجا. اشعار الهانجا اتكتبت بلغه اسمها الهانجشال، وهي عباره عن مزيج ما بين لغة الرموز الصينية وما بين الصوت الكوري. أما في عصر كوريو وعصر جوسون انتشرت أشعار المكتوبة بالرموز الصينية واللي عرفت بالهانشي. ولحد ظهور الكوجون سوسول أو القصة الكلاسيكية في كوريا كان الأدب المكتوب بالرموز الصينية هو المسيطر على المجال الأدبي تماما. بعد اختراع الهانجل ظهرت القصة الكلاسيكية، وكان من أشهر هذه القصص هي قصة هونجيل دونجون، او اللي ناس كتيره قوي من محبي الافلام الكوريه عارفينها باسم هونجيل دونج. القصه دي كانت من اوائل القصص اللي وصلت لنا مكتوبه بالهانجل بالكامل. كمان في الفتره دي ما نقدرش ننسى ان احنا نذكر كيم او شينهوا او اساطير السلحفاه الذهبيه، واللي كتبها الاديب كيم شي سب، وهي عباره عن 5 قصص قصيره بتمزج فيها ما بين الخيال والواقع، وبتتكلم عن الحب اللي كان عاطفه محرمه في ذلك الوقت، وبتمزج ايضا ما بين الخيال والواقع وتدخلنا لعالم الاشباح والارواح. بعد كده بننتقل للادب الحديث. اللي افتتح هذا العصر هو الاديب الكوري المشهور جدا إي جوانغ سو، واللي خلد اسمه في تاريخ الادب الكوري بروايه لا عاطفه او المعروفه باسمها الكوري مو جونغ. إي جوانغ سو رواياته سهله جدا للقراءه، فهي بتبعد كل البعد عن التراكيب اللغويه المعقده، وكمان كلماته سهله جدا ولغته قريبه من اللغه اللي احنا بنتعلمها دلوقتي، ويمكن لاي حد من دارسي اللغه الكوريه من المستوى المتوسط ان هو يقراها ويستمتع بيها. بنلاقي ان الادب الكوري الحديث بيرتبط ارتباط وثيق قوي بالتغيرات التاريخيه اللي حصلت في شبه الجزيره الكوريه. من اهم هذه التغيرات طبعا زي ما احنا عارفين هي الاحتلال الياباني. الاحتلال الياباني اثر كتير قوي في الادب الكوري، فبنلاقي ان في فتره العشرينات من القرن الماضي ظهر ادب البريء او سونسو مونهك. الادب ده كان الكتاب نظرا للقمع الشديد للاحتلال الياباني اتجهوا ان هم يعبروا عن المشاعر الانسانيه بشكل عام ويهربوا من الواقع، وكان من اشهر التيمات بتاعتهم في الادب هي الطبيعه. ومن شعراء هذه الفتره واللي تقريبا كل دارسي اللغه الكوريه بيبقوا على معرفه بيه هو كيم سوال، عن مقطوعاته الشعريه ظهور الازاليا.
واللي اتحولت الى اغنيه ما زال الشعب الكوري لحد دلوقتي بيتغنى بيها ومن الاغاني المفضله بالنسبه ليه. اما في الثلاثينات من القرن الماضي بنلاقي انتشار ادب البروتاريا واللي كان بيدافع عن حقوق العمل والعمال. مش بس كده، بل هو ايضا اتحول الى حركه مقاومه للمطالبه باستقلال شبه الجزيره الكوريه عن اليابان. بنيجي بعد كده بننتقل للادب في فتره الاستقلال وادب ما بعد الحرب. والادب في الفتره ديت تميز بالميل للافكار الوجوديه وفقدان معنى الحياه، وبينقل لنا بشكل واقعي جدا ازاي كانت معاناه الكوريين في الفتره ديت، خاصه بعد مرورهم بحرب قاسيه جدا. الادب دوت بيتميز بميله للافكار الوجوديه وفقدان معنى الحياه. طبعا الفتره ديت خلفت لنا مجموعه من القصص اللي نقلت لنا بشكل واقعي جدا معاناه الكوريين ما بعد الحرب. من ابرز القصص ديت واللي نقلت لنا الانقسام الايديولوجي ما بين الشمال والجنوب بنلاقي قصه كوانجانج او الميدان للكاتب الكوري تشوي إن هون. وكمان بيتكلم لنا عن معاناه الكوريين في فتره ما بعد الحرب، قصه قصيره للكاتب إي جون شان باسم جيلين من المعاناه. ننتقل بعد كده لفتره الستينات والسبعينيات اللي بنلاقي فيها تطور الصناعي الكبير اللي مرت بيه كوريا. برضو كتير من القصص نقلت لنا هذا التطور بصورة واقعية جدا، منها قصة المعتوه والأهطل أو بيونغشينكوا موجوري للكاتب إي تشونج جون. وكمان في قصة مهمة جدا للكاتب هوانغ سوك كيونغ اسمها الطريق إلى سامبو أو سامبو كانينكيل. هوانغ سوك كيونغ من الكتاب المشهورين لحد عصرنا دلوقتي، وكان مرشح منذ عامين تقريبا لجائزة المان بوكر عن قصته ذات يوم كنا حبيبين أو المعروفة باسمها الكوري هيجل موريو. الفترة ديت فيها الكثير من الكتب والقصص اللي ممكن تثير قراء العرب، ومنها كمان قصص قصيرة اللي ممكن تكون سهلة للقراءة بالنسبة لدارسي اللغة الكورية من المستوى المتوسط. الأدب الكوري المعاصر أدب ممتع جدا، خاصة إن هو من السهل الوصول ليه حاليا مع نشاط حركة الترجمة وإقبال الكثيرين على إن هم يترجموا الأعمال الكورية. أغلب الأعمال الكورية المترجمة في وقتنا الحالي ليه كتاب أو كاتبات سيدات بتنقل لنا صورة عن حياة المرأة الكورية المعاصرة. كانت بداية هذه الأعمال بترجمة لأرجوك اعتني بأمي للكاتبة شين جيون سوك، واسمها باللغة الكورية أمار البوتاكي. القصة ببساطة جدا بتتكلم عن حياة عائلة بعد فقدان أمهم اللي كانت مصابة بمرض الزهايمر. بالرغم من القصة بتنقل لنا مفهوم بسيط جدا ومفهوم أخلاقي عالمي وهو بر الوالدين، إلا إن هي بتنقله بصورة كورية. إن احنا بنشوف إزاي إن بر الوالدين ده اتحول إن هو أصبح عبء على الأبناء بعد إنه أصبح ضغط اجتماعي أكثر من كونه واجب إنساني. استكمالا لسلسلة الأعمال المترجمة للكاتبات السيدات، بنلاقي فيه برضو حديثا صدرت الترجمة العربية لقصة النباتية للكاتبة هانجانغ، ومولودة عام 1982 للكاتبة تشو نامجو. الكتاب الرجال أيضا كان ليهم نصيب كبير قوي في إثراء المكتبة الكورية. من أبرز الكتاب المعاصرين واللي بدأ نشاطه في السبعينات من القرن الماضي وما زال بيكتب لحد دلوقتي الكاتب إي مونيول، اللي بنلاقي إن كتاباته بتتنوع ما بين أعمال بتتسم بصفات سياسية تاريخية واضحة زي بطلنا المشوه وريدري الكروجين يونغ، وكمان ليه أعمال ليها سمات رومانسية لطيفة جدا زي ليتوانيا يوين. الأعمال المترجمة مش هي بس الطريقة الوحيدة اللي نقدر نستمتع من خلالها بالأدب الكوري. زي ما ذكرت في بداية محاضرتنا إن الأفلام برضو طريقة ووسيلة حلوة قوي إن احنا نتعرف بيها ولو بشكل بسيط عن الأدب الكوري. في أعمال معاصرة بتتحول لأفلام، بس في كمان الأعمال الكورية الكلاسيكية زي ما سبق ذكرت الإي جوانغ سو أو إي مونيول. أغلب أعمالهم الأدبية اتحولت إلى أفلام ممكن إن احنا نوصل لها وإن احنا نتفرج عليها ونستمتع بيها. بالإضافة إلى الأعمال المترجمة والأفلام، ممكن لدارسي اللغة الكورية من المستوى المبتدئ أو حتى المتوسط إن هم يحاولوا يقروا الشعر الكوري المعاصر. هو شعر سهل جدا ويبعد عن التعقيد ويبعد عن التركيبات اللغوية المعقدة أو حتى الكلمات الصعبة. من أشهر الشعراء حاليا هو الشاعر إي هوانغ تشون، والمعروف باسم شاعر وسائل التواصل الاجتماعي. أشعاره سهلة جدا وبسيطة وبيوصلها لنا في تغريدات عن طريق التويتر. ممكن أي حد من مدرسي اللغة الكورية إن هو يستمتع بيها ويتعاطف معاها كمان، وهي بتنقل لنا صورة واضحة عن حياة الكوري أو حياة المواطن الكوري المعاصر.
ده كده هو ختام محاضرتي، بالرغم إن اللي أنا اتكلمت عنه النهارده ما بيبرزش بشكل أو يعني ولو حتى بشكل بسيط روعة الأدب الكوري، ولكن أتمنى إن هو يكون مفيد لأي حد حابب إن هو يتزود في معرفة الأدب الكوري ويقرأ الكثير من الأعمال الممتعة. أذكركم إن في كثير من الأعمال الكورية المترجمة اللي إحنا ممكن نبتدي بيها. في رواية أرجوك اعتني بأمي اللي هيصدر منه ترجمة حديثة في وقت قريب إن شاء الله. وكمان عندنا مولود 1982 اللي أنا سبق وذكرته بأنه طلع منه فيلم لممثل كوري مشهور. وفي عندنا كمان الديوان الشعري دوت لكيم سوال المعروف باسم زهور الأزاليا، وهو ديوان شعري لطيف جدا وكلماته بسيطة ممكن أي حد يستمتع بيه. شكرا جدا ويا رب تكونوا استمتعتوا، وأتمنى أن تكون محاضرتي القصيرة ديت أفادتكم.